ماشي ما على باليش، انا نعرف هكا شويه، نبريكولي شويه، mais بصح ما je suis pas fan زعما، parce que ليا انا في عقليتي هذه المواقع تلقى des stars وتلقى ناس معروفين، بصح تقطع الويفي يروحوا. افتراضيين. كون يحبس الويفي يروحوا. كي ما عندهمش انترنت ما كان كي غادي يدير؟ عنده 4000 amis، واحد عنده 5000، واحد دار le tour du monde غير تما، غير بينه وبين روحه، غير في التليفون تاعه. لا، c'est vrai، parce que الناس اراء، وانت كي دير فوتو ولا دير اغنيه غادي تحت يجوا وحدين هكا يهضروا. Mais هذوك اللي يهضروا مساكين، راه غير قاعد، غير وحده ما عندها ما يدير، غادي يبعث لك هكا، غادي يقول n'importe quoi. زعما واحد الوقت كتغيظني كي نشوف هذوك les commentaires. يا après قاعد تروحي في بلاصتهم. des fois واحد يقول لك حاجه، مثلا انت داير اغنيه هكا زعما ما عجبتكش، تقول لي ما عجبتنيش، ولا هو يقول لهم. واحد البارح والله كنت نشوف واحد الاغنيه نتاعي، les commentaires هكا bien bien جايبينها غايه. يجي واحد يقول هذه اغنيه رائعه، الاخر يقول ممتاز، واحد يقول منا ما شاء الله. جاء واحد قال لهم سوره التوبه احسن من هذه الاغنيه. مخي قرضه لي، ما فهمتش انا، ما فهمتش انا جاب سوره التوبه اغنيه تاع شاب بلال، ما فهمتش. زعما كاين ناس قلت لك هادو ما يتحبس عليهم الويفي يحبسوا. زعما par exemple لو كان طيح البلاد، تطيح en panne وما كانش الويفي، ما عنده لا صاحب لا، يقعد في الدار يقرا، صحابه نتاعي يقول ما كانش wifi. Par contre بكريني كان السيدي وكان الكاسيت، يحبسوا الويفي ولا يحبسوا الضوء ولا يحبسوا كل شيء، تتمشى toujours، كاين سيدي، كاين كاسيت، كاين la télé، كاين. Mais هادو مساكين، اش غادي نقول لك، مانيش نقول كاع، كاين des gens qui méritent، c'est vrai، بالك تجيهم فرصه ويروح بعيد وكل شيء، بصح la plupart. صح، لا واش راك تتكلم، كاين فنانين ديال يعني شهرة ويفي، يطفى الويفي ما همش مشهورين. بصح imaginez ما كانش الويفي كي تعرفيهم؟ ما همش مشهور يعني. صحيح، زعما هذه هي، انا قلت لك زعما الويفي لعب rôle بزاف، الله يخلف عليه وكثر خير هذا اللي جبدوه من الويفي. الله يسلم ذاك الفم، درت لي على قلبي. ثاني، واش رايك انه كاين فنانين مشهورين بصح virtuellement، يعني كي يهبط للشارع بالك واحد ما يعرفه؟ قالت وحده شويه معروفه على الانستغرام، قالت انا كي نخرج برا يعرفوني، هي فنانه من الوسط، ساميه، نوجه لها تحيه. قالت لها بصح انت كي تنحي الفيلتر وتهبطي لبرا واحد ما يعرفك. C'est ça شهرة اخر زمان، ويسلم ذاك الفم، ربي يحفظك. شكرا.